كتاب التسقيط لوكيل الشيرازي الشيخ عبد العظيم المهتدي البحراني. يقول يبين نوع من أنواع المعاناة اللي عاناها في البحرين من قبل المعممين، يعني هو معمم ويروي عن معاناته مع المعممين. فيقول في هامش 129 يقول في نشرتنا بين قوسين الحسين، يعني عندهم نشرة كان اسمها الحسين التي نصدرها في البحرين في العشر الأوائل من شهر محرم 15,000 نسخة يوميا. اقترحنا فيها أن يعتمد المتخالفان في قضية التطبير، لأن التطبير في البحرين يعني قصص ومآسي، يعني يصعدون على السطوح يرمون الناس بالحجارة وبالقزاز والبطول وإلى آخره، وسب وشتم بأقذر وأقذع الألفاظ. فيقول أن يعتمد المتخالفان في قضية التطبير لغة الحوار العلمي والعلني بدل التشهير والتقاذف بالاتهام من بعيد. فأصدر بين قوسين أحد المشايخ، يعني معمم، بيانا بلا توقيع أخبرني بذلك أحد أقربائه المعتمدين عنده، يقول في مقدمته أن المهتدي يدعو إلى الحوار، ونحن نقول لا حوار بين خط ولي أمر المسلمين وخط المنافقين. طبعا يقصد بخط ولي أمر المسلمين يعني جماعة السيد علي الخامنئي، فيسمونه ولي أمر المسلمين. وخط المنافقين يقصد فيه الخط الشيرازي. ومن أجل دعم كلامه الباطل زج بهذه الآية الشريفة فيه: يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. بعدين يقول: انظر يا أخي المؤمن إلى أين وصلت حال التسقيطيين، ونسوا أن الله بعظمته حاور إبليس. وفي القرآن يناقش الله المشركين والكفار، وكان النبي وأهل بيته يجلسون مع أعدائهم ويحاورونهم. هذا لو كنا مثلما ادعى فينا هذا الشيخ الثوري، لأنهم يسمونهم خط الثورة، يعني الثورويين ذيلا، مع حذف الياء، يعني يقصد أن هذا الشيخ ثور، فهذا شيخ مو ثوري، هذا ثور، هو يقول مع حذف الياء. والغريب أن هذا الشيخ كان قبل الثورة يندد بها، حال كثير من الشيعة. إذا أنت ما فزت يعني يدوسونك، لكن إذا فزت يدعون أنهم كانوا في الكفاح معك. وبقائدها الراحل وكان يناقشني على التأييد. يقول هذا أنا كنت أعرفه أصلا، أنا قبل كنت أيد الخميني وأيد الثورة، كان هو يناقشني وكان يذم في الثورة وكان يناقشني بهالشيء هذا. وانقلب بعدها لهثا وراء الغنائم، بعدين صار بعد ملكي أكثر من الملك، ثوروي، ويمكن يقول حق عياله وحق جماعته قصص أنه هو كان يعني مع الثورة ومع الخميني، ويمكن كان الخميني يعني بعد يعني يستشيره يعني في بعض الأمور، وخذ عاد من الكذب. دائما لما تقعد معاهم ذيلا عندهم كلهم قصص أنهم جاهدوا وهم كذب. لقد سألني رجل في البحرين ذات مرة: لماذا لا تدعو للإمام الخامنئي في نهاية محاضراتك كي تكسب أتباعه؟ يعني الحين الخطة شلون أنك تكسب أتباع السيد الخامنئي، أنك أنت كونك خطيب في آخر الخطبة لازم تحط اسمه. فقلت: أخشى أن يختلط اسمي مع هؤلاء المتاجرين الذين يسيئون إلى سمعة الإمام الخامنئي أكثر مما يحسنون إليه. أما سمعت الحكمة القائلة: إذا أردت الإساءة إلى أحد اجعل جاهلا يمدح. وينطبق هذا على أحد شياليهم في موكب العزاء، حيث لما يصل إلى مأتم القصاب في المنامة يستبدل قصائده بقراءة سورة قل يا أيها الكافرون مرة، وسورة المنافقون مرة أخرى. يعني يغمز ويهمز بغيره من الشيعة اللي يخالفونهم في هذا المنهج.
أما آن لكم أيها العلماء أن تنهوا عن هذا الفكر الطالباني التكفيري المتسلل إلى الشيعة، فماذا بقي ليتردد الناهون عن المنكر الذي أخذ يصل إلى هذه الدرجة من البشاعة، بل سبب في نفاق بعض الخطباء، إذ قال لي بعضهم إن لم نتحدث فيما يريدون وندعو للإمام الخامنئي لا يدعوننا. يعني اللي ما يدعي حق الخامنئي في نهاية الخطبة أتباع المجلس، يعني أصحاب المجالس، ما راح ينادونه مرة ثانية، فبالتالي ينقطع مصدر رزقه فيضطر أن يدعو. ولقد قلت لأحد المقربين للسيد حفظه الله أن يقووا عقلاء المؤيدين ويترك المتطرفين منهم، ومثله ذكرته لسماحته دام ظله في لقائي به فأبدى استغرابه.